ادي وليمتنا زي ما قلت لكم من حتتين لحمه. بسم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قبل ما أقول أي حاجة يا حبايب قلبي، صلوا على النبي وزيدوا النبي صلاة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. وقبل ما أقول هنعمل إيه النهاردة من فيديو إن شاء الله بسيط وسهل ويكون متوفر حاجته في بيتنا إن شاء الله يا رب، دايما بيوتنا كلها عمرانة بالخير. ما تنسوش تهدون من إيديكم بأحلى لايك وأحلى اشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل بسيط وحصري ومتواضع من مطبخ ست بسيطة وبنوتتها. يلا بينا نصلي على الزين ونبدأ الفيديو ونقول هنعمل ايه النهاردة. عندك النهارده حبيبه قلبي حتتين لحمه كده، جيتي طلعتيهم احترتي، طب هعمل بيهم ايه؟ دول مش هيكفوا عيلتي لو سلقتهم كده او لو عملتهم زي ما هم كده مش هيكفوا. طب ايه رايك في مطبخنا النهارده في مطبخ ست بسيطه وبنوتتها؟ حتتين اللحمه اللي انت شايفاهم البساط دول هنعمل منهم وليمه تكفي اسرتك وتفيد كمان. يلا بينا نشوف هنعمل ايه وايه المكونات اللي احنا هندخلها مع حتتين اللحمه دي عشان نعمل منها اكبر وليمه. يا حبايب قلبي اللي احنا هندخله مع حتتين اللحمه دي عشان تبقى وليمه حلوه ومحترمه كده، وفي نفس الوقت نعمل احلى واطعم طريقه لحمه حلوه وجميله ان شاء الله. انا عندي كوسه مبشوره، عندي بطاطس مبشوره، عندي جزر مبشور، عندي فلفل قطعت حتت صغيره وبصل بشرته، عندي دقه توم مع قرن فلفل حامي كده او لو عندك هريسه، عندي طماطم ضربها في الخلاط، وعندي الفلفل والملح المتبهر بتاعي. يلا بينا على طول نشوف هنعمل ايه في حتتين اللحمه بتوعنا دول. يا حبايب قلبي انا مسكت حتتين اللحمه قطعتهم قطع زي ما انتم ما شايفين كده. يلا بقى على البوتاجاز نشوف هنعمل. انا هنا جبت صينيه حطيت فيها معلقتين سمنه، هنزل بقى اللحمه كده فيها عشان تتشمع. لما اتشمعت هنزل بقى بالفلفل كده واقلب البصل بسم الله الرحمن الرحيم واقلب. هنزل بدقه الثوم واقلب برضو الفلفل برضو واقلب ما بين كل حاجه والتانيه قيمه دقيقه كده، دقيقه ونص، بحيث انها تاخد وتدي مع الحاجه اللي قبل منها. دلوقتي بالخضار بتاعنا كله اللي هو الكوسه والجزر والبطاطس بسم الله الرحمن الرحيم. حطيت كل حاجه زي ما انتم ما شايفين. فانا دلوقتي مش هحط الملح. اعملي حساب يا حبيبه قلبي ان انت حاطه لحمه هي قطع صغيره، بس برضو انت عارفه ان لو حطيتي الملح دلوقتي بالذات للحمه فمش هيخليها تستوي بسرعه. فانا هحط دلوقتي عصير الطماطم بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم ما شايفين بقى كده حبايب قلبي، هسيبها برضو دقيقتين كل ده ياخد ويدي مع بعضه، وهنزل بكوبايه ميه صغيره. قلت لكم سبتها كده قيمه دقيقتين خدت ودت مع بعض كل حاجه، ونزلت بكوبايه ميه صغيره. هعمل ايه دلوقتي؟ انا هدخلها في الفرن. دي حريه التسويه يا حبيبه قلبي ليكي، لا اما عايزه تسويها على البوتاجاز تسويه كامله وبعد كده تحطيها في الفرن تحت الشوايه تاخد وش، لا اما تحطيها في الفرن من اولها زي ما انا ما هعمل كده دلوقتي. اقوم حطاها في الفرن. دي حريه الاختيار ليك. بسم الله ما شاء الله على جمالها وعلى ريحتها، الله اكبر، ما خدتش منها وقت كبير في الفرن. الله اكبر. يلا بقى بينا نحضر وليمتنا الحلوه الجميله. وليمتنا زي ما قلت لكم من حتتين لحمه بسم الله ما شاء الله، عملت لنا اكل يكفي عيلتنا ويفيد كمان وتشبعوا. الف صحه والف هنا على قلوبكم. جنب شويه سلطه، جنب شويه مكرونه، شويه رز، شويه مخلل انت مخللاهم، حتتين بتنجان وفلفل زي ما انا عامله كده. الف صحه والف هنا على قلوبكم. حبيبه قلبي لو عندك حتتين لحمه زي الست بسيطه كده ما تعقديش نفسك، هتعملي بيهم وليمه حلوه كبيره تفرحي بيها بيتك وعيلتك، ومش هتبقي محتاره بشويه خضار. وفي نفس الوقت زي ما قلت لكم فيديوهات كتيره، كل ما ندخل الخضار في اكلنا حبيبه قلبي بنعزز اكلنا، بنعمل القيمه نزود القيمه الغذائيه العاليه في الخضار بتاعنا اللي احنا بناكله. الف صحه والف هنا على قلوبكم. ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس وتقولوا لكل معارفكم عن مطبخ ست بسيطه وبنوتتها. وما تنسوش يا حبايب قلبي تشاهدوا فيديوهاتنا للنهايه عشان يوصل لكم كل حصر وجديد وبسيط من مطبخنا المتواضع مطبخ ست بسيطه وبنوتتها. وما تنسوناش بالدعوه الحلوه اللي تجبر الخاطر وبالتعليقات الحلوه. يومكم ونهاركم مليان بالسعادة وبرضا من عند رب العالمين. قولوا امين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.